السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى السنة الأولى بكالوريا. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفو تصحيح ديال دو exercices en utilisant le raisonnement par récurrence. دونك قبل ما نبدا هاد ليكزارسيس شوية بلو ديفيسيل، غادي نبدا واحد ليكزارسيس قبل منو et après ندوز لهذا. داكوغ، هاد ليكزارسيس واحد المجموعة ديال التلاميذ تواصلوا معايا باش نعطيهم لا ريبونس ديالو. هو واحد ليكزارسيس لي تري فاسيل تري بيان. هنا غادي نستعملو الريكيرونس. بارفوا هاد لا كيسيون هادي ايوا تعطى بهاد الشكل هذا، وهنا كاين دي بوانتيي. هنا شنو كاين هنا في هاد لي بوانتيي؟ هنا كاين عندنا 5 على بويسونس 3 بلس 5 على بويسونس 4 بلس 5 على بويسونس 5 جوسكا 5 على بويسونس ان. داكوغ، يعني كاين عندنا بزاف ديال لي تيرم هنايا. بارفوا هاد ليكريتور هادي تنكتبوها باختصار بهاد الشكل، كنديرو السيغما بيسكو عندي لا سوم هنايا. السيغما تتشير لا سوم. شنو اللي تيتشونجا هنايا اولا شنو اللي ما تيتشونجاش هنايا؟ هو لا باز. هنا عندنا 5 هنا 5 هنا 5 في لي تيم كلهم فيهم 5 سوف هاد 1. هاد 1 في الحقيقه راه هو 5 على بويسونس 0، هو 5 على بويسونس 0، بمعنى اللي باز هنا ما تيتغيروش. دونك لا باز غادي نكتبها. شنو تيتغير هو ليكسبوزون. هنا بحال عندنا 0 5 على بويسونس 0، هنا 5 على بويسونس 1، اذا 0 1 2. دونك اللي تيتبدل هنايا في هاد لي تيرم هو ليكسبوزون. دونك مادام تيتبدل غادي نسميه ك، كيتبدل من 0 حتى ل ان. دونك من ك ايكال 0 جوسكا ان. اذا هاد ليكريتور كلها يمكن لي نعبر عليها كوم سا. داكوغ، ايكال 5 على بويسونس 1 بلس 1 موان 1 سور 4. يعني لا كيسيون اما تجيني كوم سا واما تتعطاني بهاد الشكل هذا. بهاد الشكل هذا تتعطى سيونس مات بزاف. داكوغ، وهادي راه هي هاد الكيسيون، غير هاد ليكريتور هادي تنكتبها باختصار بهاد الشكل هذا. داكوغ، تري بيان. دونك انا باغي نجاوب على هادشي. شنو غادي ندير النهارده ليك؟ بروميير شوز هو انني تنحاول ندير l'initialisation. Donc pour أصغر عنصر كاين هنايا راه هو 0. دونك pour n égale 0 غادي نمشي هنا فين ما لقيت n نعوضو بزيرو. إلا عوضت n هنا بزيرو اش غتولي عندي؟ غتولي 5 على بويسونس 0. شحال هي 1؟ يعني نلقى راسي هنا في هاد لو تيرم هذا. يعني هاد ليكسبريسيون كلها نلقى راسي غير هنا في هاد لو تيرم. ولكن تخيل إلا عوضنا n ب 2 مثلا، n عوضنا ب 2 وجيت هنا بغيت نرومبلاسي n ب 2، غتولي اخر تيرم اللي فيه ان غتولي عندنا 5 على بويسونس 2، بمعنى خصني نحسب هاد لي 3 تيرم نبدا من 1 حتى 5 على بويسونس 2. الا كانت ان ايكال 3 غتولي عندي هنا 5 على بويسونس 3، بمعنى نمشي من 1 حتى 5 على بويسونس 3 تولي 1 بلس 5 بلس 5 او كاري بلس 5 على بويسونس 3. يعني خصني نحسبهم كاملين. داكوغ، دونك هاد الحويجات خصنا نكونوا واعيين بهم. دونك بو ان ايكال 0 غتولي 5 على بويسونس 0 سي 1. دونك غنكون نلقى راسي غير في هاد لو تيرم بوحدو هو اللي غادي نكتب on a ou bien on aura. هنا تبقى ليا 1 والجهة الآخر شنو تبقى ليا؟ 5 على بويسونس 0 بلس 1 راه هي 5 على بويسونس 1 موان 1 سور 4. و 5 على بويسونس 5 على بويسونس 1 سي 5، 5 موان 1 سي 4 et 4 sur 4 c'est 1. Donc هاد l'égalité est vrai, ce qui est toujours vrai. D'accord, il est très clair. 1 تساوي. D'accord, très bien. كندوز l'hérédité. في l'hérédité شنو تندير؟ ديما كنفيكسي واحد ان سوا كنكتب هاد سوا ان ابارتير هاد لونسومبل. اون سيبوز كو كوا هذاك الشيء اللي عندي في لا كيسيون، يعني 1 بلس 5 بلس 5 او كاري جوسكا 5 على بويسونس 1 شنو تتساوي 5 على بويسونس 1 بلس 1 موان 1 sur 4. D'accord. Et on montre que quoi?
أن هذه صحيحة حتى بالنسبة لو رون ان بلس ان. سافو دير شنو تندير ملي تنبغي ندير اون مونطخ كو كنمشي غير هنا نقلب على ان فين ما نلقى ان نعوضها ب ان بلس ان نحيدو ندير في بلاصة ان بلس ان. دونك شنو يولي عندي هنا 1 بلس 5 بلس 5 او كاري بلس وصلت هنا كاينة ان دونك ندير 5 على بويسونس ونعوض ان ب ان بلس ان كوم سا. دو ميم فاصون هنا تكون 4 ونعوض ان ب ان بلس ان اش تولي عندي ان بلس ان بلس ان راه هي ان بلس 2 دونك تولي عندي 5 على بويسونس ان بلس 2 موان 1. تخي بيان. اذا دابا شنو تندير الاهتمام ديالي كله دابا كنصب على هادي خاصني ندير لها ديمونستراسيون ساشون كو هادي لي سيبوزيت تتولي عندي بحال لي دوني هادي يعني غنستعملها باش نجاوب على هادي. دونك فين ما تكون عندنا شي حاجه بحال هاك ايغاليتي في الغالب تنبدا من واحد الطرف تنوصل للطرف الاخر. دونك نبدا من هاد الطرف هذا. عندنا 1 بلس 5 بلس 5 او كاري بلاتي ما تقدنيش هنا نجي نكتب هنا 1 بلس 5 بلس 5 au carré plus 5 à la puissance n plus 1. انا باش نوظف هادشي اللي عندي هنايا اللي هادشي اللي سيبوزيت اللي نولي نعتبره بحال لي دوني يمكن ليا هاد ليكريتور كلها نجي قبل من هاد لو تيرم هذا 5 à la puissance n plus 1 لانه شنو ولا ليكسبوزون غادي تيتزاد هنا 1 هنا 2 هنا 3 وغادي لو تيرم اللي قبل من هذا اكزاكتومون راه هو 5 à la puissance n. دونك غنحاول نبينو. اذا نكتب لي 3 تيرم بعدا نخليهم في بلاصتهم داكوغ 3 بوان وغادي نكتب لو تيرم اللي قبل من هذا اللي يكون جوست هنا في هاد البلاصه شنو هو يكون هو 5 على بويسونس ان. اللي نجي نكتب هذا بلس 5 على بويسونس ان بلس 1. علاش كتبت هاد لو تيرم باش يبان لي ان هاد الاكسبرسيون راه هي هادي. دابا هاد الاكسبرسيون اللي هي هادي نقدر دابا نعوضها بهادي. دونك شنو نجي نكتب ديريكتومون نكتب هادشي 5 على بويسونس ان بلس 1 موان 1 سور 4 بلس هاد لو تيرم هذا اللي هو 5 على بويسونس ان بلس 1. وهنا سي ميو نفتح دي بارونتيز ونجي نكتب لي ولا هنا سي ميو تكون في هاد البلاصه نجي نكتب دابخي هادي شنو تنسميها هادشي لي سيبوزون كتسمى ليبوتيز دو ريكيرونس دابخي ليبوتيز دو ريكيرونس يعني باش المصحح يعرفك انك ضابط شغلك مزيان. شنو قصدت هنايا انه هادشي عاودتو بها دابخي ليبوتيز دو ريكيرونس. تري بيان. ابخي شنو تندير هنا انا باش نوصل لهاد الريزولطا هادي كيبان ليا هنا اون سول فراكسيون. هنا عندنا دو تيرم فيه فراكسيون تيرم نو. اذا هنا نحاول ندير توحيد المقام باش تولي عندي اون سول فراكسيون ونوصل لهاد الريزولطا. نوحدو المقام شنو يولي عندي هنا غتولي عندي 4 5 على بويسونس ان بلس 1 موان 1 نديرو كسر واحد داكوغ لانه هنا شنو ندير نضرب هنا في 4 والفوق في 4 غتولي 4 فوا 5 على بويسونس ان بلس 1 على 4 يا بخي نديرو كسر واحد لا ما نديرو في البدايه هاهي كسر واحد ما تولي عندي بلس 4 فوا 5 على بويسونس ان بلس 1. شنو درت هنا درت غير توحيد المقام وحدت غير المقام لهاد الجوج ديال هنا راه بحال عندنا هذا على واحد ضربنا هنا في 4 فوق في 4 هادشي علاش عندي هاد 4 هنايا. ابخي دونك جو ريبيت جو كخوا مشفتوش شنو درت. دونك قلنا درنا غير توحيد المقام هنا عندنا هادي على واحد يعني بحال ضربنا الفوق في 4 والتحت في 4 باش يولي عندي ميم دينوميناتور. فوالا داكشي علاش عندنا هاد 4 هادي. ابخي دابا شنو غادي ندير فوالا غنخلي هادو 4 والفوق هاد الجوج هادو هاد لي دو تاعهم غنقربهم حدا بعضياتهم 5 على بويسونس ان بلس 1 بلس 4 فوا 5 على بويسونس ان بلس 1 موان 1. انا فين باغي نوصل لهاد الريزولتا. هاد الريزولتا فيها واحد موان 1 اذا هاد موان 1 نخليه ما نقربش ليه. نشوف هاد الجوج نشوف واش نقدر نرجعو مع سو فورم 5 على بويسونس ان بلس 2. هنا اول حاجه كيبان لي واحد فاكتور كومان نقدر نفكر في الفاكتوريزاسيون. الفاكتوريزاسيون حتى هي كتحاول تساعدنا في لا سامبليفيكاسيون. كتبان لي 5 على بويسونس ان بلس 1 كاينه هنا وكاينه هنا راه بحال عندنا ملتيبلي بار 1 نقدر كاع نكتبها باش تبان لكم مزيان. هنا راه بحال عندنا فوا 1 كتبوها ولا ما تقدر ما تكتبهاش وانت راه عارف انها راه كاين 1. دونك سي جو فاكتوريز بار 5 على بويسونس ان بلس 1 شنو يبقى عندي هنا 1 بلس 4 هي 1 بلس 4 فوا 5 على بويسونس ان بلس 1 موان 1 و 1 بلس 4 سي كوا سي 5 غتولي عندي 5 فوا 5 على بويسونس ان بلس 1 موان 1 sur 4
و 5 إلا ضربناه في 5 على بويسونس ان بلس 1 اش غتولي هي 5 على بويسونس ان بلس 2. داكوغ، لأن يولي عندنا 1 بلس 1 بلس 1 هي 1 بلس 2 موان 1 سور 4. سو كي هي ديمونطري. راني وصلت للريزولتا اللي بغيت. داكوغ، فوالا هي هادي. هنا كنجي ندير كونكلوزيون. شنو تنكتب؟ Donc, d'après le principe de récurrence, on a تنكتب لي لا كيسيون كيف ما تعطاتني، يعني تنجي نكتب لي هادشي كامل اللي تعطاني و تنكون ساهل. ضروري هاديك لا فراز نكتبوها في الاخر. انا ما نضيعش فيها الوقت، ندوز ديريكتومون ليكزيرسيس الثاني. واحد القضيه قبل ما ندوز ليكزيرسيس الثاني، بصفه عامه هادو تيكونوا بزاف تيتعطاو بزاف، يعني لا فورم ديالهم جينيرال تقريبا تكتب بحال نعطيكم اكزومبل. يعني كاين بحال هادو بزاف، بحال مثلا 1 بلس 3 بلس 3 او كاري بلس جوسكا 3 على بويسونس 1. كندير 3 على بويسونس هذا نزيدو واحد 1 بلس 1 موان 1 سور 2. داكوغ، هادي تا هي غنديروها نفس الطريقه ديال هادي. كاين عاوتاني 1 بلس 7 بلس 7 او كاري بلس جوسكا 7 على بويسونس 1 شنو تساوي؟ هي 7 على بويسونس 1 بلس 1 موان 1 سور 7 موان 1 راهي 6. بون هادي تا هي نديروها نفس الطريقه. داكوغ، دونك كاين بحال هادو بزاف. الا عرفت كيفاش نجاوب على هادي نعرف نجاوب على هادي بنفس الطريقه، نفس المراحل. Très bien. Maintenant, je passe à un autre exercice, qui est très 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 intéressant. وتيتعطى في لي دوفوار. دونك غادي نحاول نجاوب عليه. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ اول حاجه غادي نمشي هو لينيسياليزاسيون. ياك في الاول راه تنكتب اون ريزون، ديما ما تنساوش هاد لا فراز اون ريزون بار ريكيرونس. انا استعملت الريكيرونس لان عندي كيلكو سوا، عندي ان ابارتي ان، غير نشوف هذا نعرف نستعمل ريكيرونس. ما نعرف يعني باغمي لي تكنيك نقدر نفكر هما الريكيرونس. ماشي ديما نشوف هادي نقول ضروري خصني ندير ريكيرونس، بوتيت تقدر بعض المرات تجاوب بطريقه اللي هي بسيطه. تري بيان. دونك هنا غادي نمشي بوغ ان ايكال اصغر عنصر كاين في ان اتوال هو 1. بوغ ان ايكال 1 اون كنمشي هنا نعوض في الماء، لقيت ان نعوضها بان شاتولي عندي سيغما من كا ايكال 1 حتى لين حتى الان. بمعنى هنايا شوف كا كتفاغي من واحد حتى لواحد، بمعنى يكون عندنا تيرم واحد موان 1 على بويسونس كا موان 1 كا او كاري. غنحسب هادي بوحدها و ابخي نمشي عاوتاني نحسب هادي بوحدها. شنو هذا عطيني هنايا؟ يكون عندنا تيرم واحد لانه كا كتفاغي من واحد لواحد، يعني يكون عندنا تيرم واحد، ما عندناش شي عدد هنا ديفيرون دو 1. دونك فين ما لقيت كان نعوضها بواحد شاتولي عندي موان 1 على بويسونس 1 موان 1 سي 0 فوا 1 au carré. هادي على بويسونس 0 سي 1 et 1 fois 1 c'est 1. D'accord. نمشي l'autre côté et moins 1 à la puissance 1 plus 1 multiplié par 1 facteur 1 plus 1 sur 2. هادي moins 1 à la puissance تولي à la puissance 2 donc c'est 1 fois 1 plus 1 c'est 2 et 2 fois 1 c'est 2, 2 sur 2 donc c'est 1. Donc on aura finalement 1. Donc je vais نكتب d'où sigma من k égale à 1 حتى ل 1 ديال moins 1 à la puissance k moins 1 fois k au carré كتساوي moins 1 à la puissance 1 plus 1 fois 1 facteur 1 plus 1 sur 2. Cette proposition elle est toujours vérifiée. Pourquoi on ce qui est vérifié ou bien proposition vraie. Proposition vraie bien sûr pour n égale à 1. D'accord. Donc pour n égale à 1. غادي نمشي l'hérédité. والhérédité هي le plus important في le raisonnement par récurrence. هي اللي تكون فيها صعوبة. كنجي نفيكسي soit n appartient à l'ensemble. D'accord. On suppose quoi? On suppose un nom هادشي on suppose
أن هادشي تيساوي هذا. دونك سيغما ديال k égale 1 jusqu'à n ديال moins 1 à la puissance k moins 1 fois k au carré égale à moins 1 à la puissance n plus 1 fois هنا راه عندنا fois هنا في هاد البلاصة fois n facteur n plus 1 sur 2. Très bien. Et on montre أنه سيغما moins 1 من k إيكال 1 حتى ل n plus 1 يعني فين لقيت هنا نعوضها ب n plus 1 donc k moins 1 fois k au carré égale moins 1 à la puissance هنا تولي n plus 2 alors نعوضو n ب n plus 1 fois هنا تعوض ب n plus 1 تولي كوم سا ضرب الأقواس هنا وهنا تولي عندنا n plus 2 sur 2. إذا أنا دابا خصني نمونطري هادي بليش راه صحيحة. داكوغ تخي بيان. غادي ناخد شي وثائق. فوالا غادي نحاولو هنا عندي إيغاليتي دونك نحاول نطالق أنا من هنايا بوغ arriver à cette expression. دونك شنو غنجي نكتب هنايا؟ عندي سيغما ديال moins 1 à la puissance k moins 1 fois k au carré من k égale 1 jusqu'à n plus 1. إذا في الحقيقة هاد ليكريتور راه فيها بزاف ديال لي تيرم. هاد سيغما راه تعني عندنا دي تيرم وهاد لي تيرم بحال التيرم الأول شنو فيه هادي ولكن بوغ k égale 1 التيرم الثاني بوغ k égale 2 التيرم الثالث إكسيتيرا والتيرم الآخر شنو فيه؟ التيرم الآخر اللي غادي يكون فيه k égale 1 plus 2 et n plus 1. داكوغ دونك أنا شنو غادي ندير؟ غنحاول هداك لو تيرم الآخر نحيدو من هاد السيغما يعني نعزلو. نقدر نجي نكتب ديريكتومون غير كوم سا moins 1 à la puissance k moins 1 fois k au carré عوض نكتب من k égale 1 حتى ل n plus 1 نكتب غير حتى ل n. اما داك بوغ k égale 1 plus 1 غادي نعزلو غادي نبينو هداك لو تيرم بوغ k égale 1 plus 1 يعني هداك لو تيرم اللي مكتبناش نعوضو هنا k ب n plus 1 تولي عندي هنا moins 1 à la puissance n plus 1 moins 1 راه هي n ياك في k اللي هي n plus 1 لو تو او كاري. انا علاش حيت هداك لو تيرم الاخر هنايا بوغ k égale 1 plus 1 غير باش هادي نقدر نعوضها بهداكشي اللي عندي هنايا داكشي اللي سيبوزيت هنايا هادي اللي هنايا اللي صدرت عليها راه هي هادي باش يمكن ليا نوظف هاد ليبوتيز هادي. داكوغ دونك غادي نمشي نعوض هاد ليكسبرسيون نعوضها بهادشي شنو يولي عندي moins 1 à la puissance n plus 1 مضروبة في n facteur n plus 1 sur 2 d'accord plus moins 1 à la puissance n fois n plus 1 le tout au carré. ونجي نكتب هنا d'après l'hypothèse de récurrence خصني نجوستيفي انا فين باغي نوصل لهاد الريزولتا هادي خصني نوصل لها بأي ثمن من هنا خصني نوصل هنايا. دونك شنو غادي ندير هنايا تو دابور فوالا نقدر هنايا باغ اكزومبل ندير توحيد المقام بعدا ولا نقدر نفاكتوريزي باغ اكزومبل ب ان بلس 1 داكوغ نقدر نفاكتوريزي ب ان بلس 1 تو دابور هنا نقدر هنايا هاد موان 1 على بويسونس ان بلس 1 راه هي موان 1 ياك فوا موان 1 على بويسونس ان بلس 1 باردون فوا موان 1 على بويسونس 1 شديت غير هاد البويسونس في كيكتر صايي انا نمشي بالعرض الباطئ باش كلشي يفهم وهاد الكسر نخليه ان فاكتور ان بلس 1 sur 2 بلس موان 1 على بويسونس 1 فوا هادي نقدر نفككها داكوغ نقدر نكتبها هي ان بلس 1 فوا ان بلس 1 ولا نقدر نخليها غير كومسا ما كاينش مشكل. هاد لو موان 1 ملي نضرب في هادي يعني نقدر نكتب هنا غير موان بلاش هاد موان 1 نكتب غير موان داكوغ
دونك نجي نكتبها هنايا. دونك موان زان مضروب في هادشي كامل، نقدر هنا عوض نكتب موان زان ندير غير موان هادشي كامل صافي. انا ندير مبغيتش نجي عاوتاني نكتب هاد الموان هنا ونضيع الوقت، دونك نكتبها او ديبار صافي. دابا نمشي نفاكتوريزي ب ان بلس ان اللي كاينه هنا وهنا، نفاكتوريزي بها. ولا نفاكتوريزي نقدر نفاكتوريزي ب موان زان على بويسونس ان فاكتور ان بلس ان، نفاكتوري بهادي لأنه موان زان على بويسونس ان مضروبة في هنا راه كاين ملتيبليكاسيون، مضروبة في ان بلس ان كاينة هنا وكاينة حتى هنايا. داكوغ شي يبقى ليا هنا في هاد البلاصة بلا نفاكتوريزي بهادي، غتبقى ليا غير ان سور دو، هي اللي تبقى هاهي فين ان سور دو بلس شنو يبقى ليا هنايا بلا نفاكتوريزي ب موان زان على بويسونس ان فاكتور ان بلس ان، تبقى ليا واحد ان بلس ان هنايا لأن هادي مدوبلة، يعني ان بلس ان فوا ان بلس ان، هاهي ان بلس ان. تخي بيان. باردون هنا نسيت واحد الموا، هاد الموا هذا نسيتو، خصو يكون هنا في هاد البلاصة. داكوغ دونك يلفو فيغ اتونسيون. تخي بيان. دونك شنو غندير هنايا، انا جو فو اريفي ايسي ياك موان زان على بويسونس ان بلس ان، كان عليا هنايا نفاكتوريزي ب موان زان على بويسونس ان بلس ان، يعني هنا كان عليا ندير واحد الموا ونزيد بلس ان هنايا، غتكون سي ميو. داكوغ دونك صافي ماشي مشكل، هادشي راه عندنا صحيح حتى لهنايا. داكوغ غير قلت انا ربما كون زدنا تكون احسن، ولكن سي با غراف ماشي مشكل، ماشي مشكل نكملو كوم سا ماشي مشكل. يعني كون بغيت مثلا نخلي انا باغي هاد موازا على بويسونس ان بلس ان تبان عندي في الاخر، كان عليا نخلي هادي وهنا ندير بلس ان وندير واحد الموا هنايا. داكوغ بحال درت موان زان في موان زان هي ان، شديت هذوك الموان زان دخلتهم مع هادي تولي موان زان على بليسونس ان بلس ان، و هاد بلس تولي موان. حنا نكملو بهاد الشكل ماشي مشكل. دونك موان زان على بليسونس ان فاكتور ان بلس ان، هنا ندير توحيد المقام غتولي عندي دو موان ان بلس دو ان بلس دو، باش تولي عندنا ابخي موان زان على بويسونس ان فاكتور ان بلس ان. هنا إلا حسبنا مزيان تولي عندي ان بلس دو سور دو. دونك واش وصلنا لهداك الشي اللي بغينا. نشوف مزيان، فوالا وصلنا لهداك الشي اللي بغينا. انا باغي نوصل لهاد الريزولتا. فوالا وإلا راه منتابعش كنهضر قلت لكم خاصني نوصل ل ان بلس ان، نو انا بقيت كنشوف سي بوزيسيون، راه خاصني نشوف هنا فها هي اللي باغي نوصلو ليها حنا، هي الريزولتا اللي باغي نوصل ليها ماشي هادي. غير شويه ضغط بون سي با غاف. دونك صافي انا وصلت لهاد المرحله هادي. دونك شنو ندير ابخي، هنا نخلي هاد موان زان على بويسونس ان، وهاد ليكريتور هادي راه بحال عندنا ان بلس ان سور ان، نضرب النيميراتور في النيميراتور ديما تفدي شنو يعطيني هادي، غتعطيني ان بلس ان فوا ان بلس دو لو تو سيغ دو. داكوغ هي ابخي هاد ليكريتور راه هي هادي. علاش؟ لانه هنايا تخيل الا جيت هادشي كامل درتي بحال موان زان على بويسونس دو فوا موان زان على بويسونس ان فوا ان بلس ان فاكتور ان بلس دو. في الحقيقة هاد ليكريتور هاد ليكسبرسيون راه هي هادي. علاش؟ شنو يتزاد هنا؟ يتزاد غير هذا هو اللي يتزاد، وفي الحقيقة هذا راه بحال ما درت والو، لأنه موان زان على بويسونس دو سي ان. يعني هنا بحال في هاد البلاصة راه بحال عندنا واحد الواحد هنايا في هاد البلاصة، غير هاد الواحد انا كتبتو على هاد لافورم. علاش كتبتو على هاد لافورم؟ باش ملي نضرب هذا في هذا تخرج لي اكزاكتومون موان زان على بويسونس ان بلس دو، باش نوصل لهداك الشي اللي بغيت. شديت غير واحد، انا بلا نكتبو انا غير تنشرح لكم باش تعرفوا هادي من جبتها. هنا راه بحال عندنا هاد اكسبرسيون كلها مضروبه في واحد، هاد لو ان نقدر نكتبوه هو موان زان على بويسونس دو. وهنا فين تيلقاو التلاميذ المشكل، يعني تيوصل هنايا هو راه وصل تقريبا للجواب، ولكن تيبقى يتخبط تيقول من نجيب هاديك ان بلس دو. نو غير هاد لو ان نعوضو بموان زان على بويسونس دو صافي، وهادي مضروبه في هادي نحتفظو بلا باز ونجمع هاد لي زو اكسبوزون تولي عندنا ان بلس دو فوا ان باردون n plus 1, d'accord, facteur n plus 2, le tout sur 2. صافي فوالا سي انا حنا وصلنا. ونجي في الاخر شنو نكتب، دونك دابخي
le principe de récurrence en note نكتب لي هذاك الشيء اللي مكتوب عندي في la question. Chers élèves, j'espère que أنكم تبعتوا معايا مزيان. Et je vous donne rendez-vous la prochaine fois, Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.